مرحبا صديقي العزيز، عندك الكحة. كل اللي عليك تجيب ورقة زعتر وتغلي وتشربه. القرنفل تمسك لك 4 5 وتقزقزهن زي البزر وتظلك تاكله. اللهم صل على سيدنا محمد. في نفس الوقت تجيب السكر وتحطه تحت لسانك أو فوق وتظلك تمص. شكرا لك. اللهم صل على سيدنا محمد. ثاني شغلة، تقدر تجيب الزنجبيل تغلي وتشربه. العسل، تاخد لك معلقة عسل. ألف سلام عليك، إيش غيره؟ وفي نفس الوقت أو اتغلبت في عندك كانة زي هيك، ظلك اعمل هيك. ها. خلاص، اللهم صل على سيدنا محمد. الألم بروح. شكرا لك. حتى وقعدت من النوم وكنت كسلان تقدر تيجي هنا وتعمل هيك عشان تفكفك، فاهم علي؟ حتى اللهم صل على سيدنا محمد. او بدك كمان نظرك هيك والصبع عريك وعينيك يفتحن، اعمل لي التمرين هذا كمان. ها. في نفس الوقت برجع رجوع بالعكس وبعمل هيك. اوكي، شكرا لك. او محتاج تسمع، اعمل. شكرا لك، اتمنى لك السعادة.